بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بحرمته إلهي بحرمته حضرت شيخ سيد حضرت شيخ سيد عبد القادر جيلاني عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه أغثنا أغيثنا إلهي بحرمته بحرمته حضرت شيخ سيد حضرت شيخ سيد عبد القادر جيلاني عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه أغثنا أغيثنا إلهي بحرمته إلهي بحرمته حضرت شيخ سيد حضرت شيخ سيد عبد القادر جيلاني عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه أغثنا أغيثنا إلهي بحرمته إلهي بحرمته حضرت شيخ سيد حضرت شيخ سيد عبد القادر جيلاني عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه أغثنا أغيثنا إلهي بحرمته إلهي بحرمته حضرت حضرات شيخ سيد شيخ سيد عبد القادر جيلاني عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه أغثنا أغيثنا الله أكبر الله أكبر إلهي بحرمته إلهي بحرمته حضرت شيخ سيد حضرت شيخ سيد أبو شحامة أبو شحامة صالح لاهوري صالح رحوري رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه أغثنا إلهي بحرمته إلهي بحرمته